خوتي العزاز، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في هذا المقطع الجديد. الاخوان، اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الروتين يومي، غنديروا واحد النهير كامل في المزرعة كيفاش غندوزوه، مع العلم انني راه عطيت اخوتي الماكلة الصباح، يعني ما صورتش الفترة ديال الصباح. دابا ان شاء الله غنمشيو نقدموا واحد الوجبة رائعة للدجاج، غتكونوا شفتوها في الفيديوهات السابقة. اللي ما شافهاش غيشوفها في هذا الفيديو هذا، مرحبا بكم. وغنمشيو نشوفوا كذلك الفليلسات، غنديروا عملية جمع البيض. المهم غيكون فيديو مشوق وفيديو رائع، نتمنى يعجبكم ونتمنى تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناة. ويلا مباشرة نمشيو نوريكم شنو غادي نديو للدجاج ديالنا اليوم ان شاء الله. الاخوان، بالنسبة للعلف اللي غادي نديو اليوم ان شاء الله للدجاج ديالنا، علف مجاني جبتو اخوتي من ال marché البارح. يا خوتي راه خنشه ثقيلة والله ما تبقى تهزها، ثقيلة. غنحطوها اخوتي في البرويطه ان شاء الله باش نشوفوا خوتي شنو غادي نديو للدجاج ديالنا. المهم نحطوها، غنفرغوها في البرويطه دابا نيت ان شاء الله. هذا الاخوان ها العلف ديال هذا النهار اخوتي، شوفوا تبارك الله شحال جبت الدجاج ديالي ديال ما قصي، اللهم بارك. كاين اخوتي الكرومب، كاين اخوتي القرع الاحمر. ها انتم القرع الاحمر راه باقي هو هذاك ناضي. هذه دابا قرعه كاملة اخوتي، ما فيها غير واحد الطريف طاير. البرتقال الاخوان، الليمون، البرتقال، الفلفل، فلفل ها هو الفلفل الاخوان، خيزو كذلك. ولكن الاكثر يا اخوتي هو هذا الكرومب اللي كيحماق عليه الدجاج، وواحد نقولوا دواء، ماشي هذا دواء الاخوان. هذا شوفوا شنو البصله الاخوان، البصله ناضيه ها هي اخوتي البصيله، وكذلك الحامض، ها الحامض الاخوان، الخيار، الخيار. المهم راه كاينه شي حوايج اخرين ما من التحت. المهم الحامض وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. الوراق د الباربه، الوريقات د الباربه هما يا الاخوان. انا جبتهم البارحة الخوت وما بغيتش نقدمهم حيت جبتهم في العشية. وراكم عارفين الاخوان بالنسبة للماكله يفضل انكم تعطيوها بحال مثلا هذه الماكلة اللي فيها الماء، يفضل انكم تعطيوها الصباح للدجاج ماشي في العشية. داكشي علاش اخوتي فضلت انني نعطي، وماشي الصباح بكري، يعني حتى منتصف اليوم بحال هكا مثلا مع 11، بحال دابا مثلا 11 انا غنديها دابا الدجاج ديالي ياكل هاد الوجبة الرائعة، ونتلاقاو ان شاء الله في المزرعة. وضروري اخوتي غنهزو الحبوب، ضروري الحبوب، الحبوب ان شاء الله. حد بس دابا انا كنت كنعمر لهم هاد السطال كامل كياكلوها الاخوان، دابا لا، دابا غادي نعمر ان شاء الله غير النص ديالو. هانا الاخوان حطوه تا هو في العربة ديالنا. كاينه الريحة الخوت اليوم، الجو مقلوب مرة، الجو مقلوب هاد النهار هذا. هانا الخوت ها الدجاجة جايين يستقبلونا وبحراره ماشي دق. هانا الاخوان كنحل عليهم اخوتي مرة في الاسبوع باش يخرجوا الاخوان دياولي باش ياكلوا شوية الحاص، ياكلوا الربيع، ياكلوا. راه كاين دابا الحمد لله ما يتقصى. المهم الدجاج راه كيدبر على راسو شوية في الخارج. هانا اخوتي دابا ان شاء الله نطلعوا ان شاء الله البرويطه ديالنا الفوق باش نقدموا الخضر للدجاج. هانا الاخوان شوفوا الدجاج الاخوان كيفاش غادي يستقبل ان شاء الله. شوفوا كيحماق على ديك الزريعه ديال القرع الاحمر، راه فيها فوائد كثيرة الاخوان للدجاج، والدجاج كيحماق عليها بزاف، كياكلها هي الاولى. ها انتم شوف، ها انتم شوف، ها انتم شوف شيش. انا غناخذ شوية الزريعه الاخوان باش نزرعها، هذه راه مدرقه، نهز منها ان شاء الله الزريعه هذه خليها ياكلوها. شوفوا اخوان، شوفوا انتم، شوف هذه في خشية راسها كتاكل. المهم الاخوان الدجاج راه كيحماق على هذا الخضار، والخضار راه مهمة للدجاج، واصلا الدجاج في الطبيعة راه كياكل الخضار وكياكل الربيع وكياكل هذه المسائل. لذلك الاخوان كنصح هادشي راه كيتربى في الزبالة الاخوان، سيروا جيبوها صاحبي، ما تخليوش يضيع، ما تخليوش يضيع. الله يرحم لكم الوالدين. اللي حداه شي marché ولا اللي حداه شي غرسه ولا هذا، هادشي هذا غير كيتلاح، الانسان يمشي يجيبوه ويعطيه للدجاج ديالو. ها انتم شوفوا دابا هاد الطروفه ديال les choux. راه ما كيضيعوا. هاد الاوراق ديال الباربه تا هما كيضيعوا. ها انتم اخوتي راه كاين شي طريفات صحاح، هذا مثلا طرف صحيح، هذا راه تصايب بها كسكسو هذا. ها انتم الاخوان باقا مخيرة خدامه ناضيه. القرعة شوفوا القرعة قداش، شوفوا القرعة قداش الاخوان، والله ما تبقى تتحرك. ها هاي ها منين مضروبة، ها مقيوسه من هنايا مقيوسه من هنا، ماشي غير مضروبة، غير ديك الثقل ديالها ملي كان نازل بحال اللي اثر شوية عليها، اما هي باقا صحيحه. ها باقا صحيحه. شوفوا كي دايرة من الداخل، والله الا كتشهي بالله. الليمون كذلك، الليمون خوتي راه الريح والجو مقلوب. غادي نمشيو شي بلايصه تكون فيها شوية مهدئه باش نصور لكم فيديو على خاطرنا باذن الله تعالى. المهم الاخوان راه واخا نخلي هذا الشيء هذا هكا في البرويطه ويبداو ياكلوا الدجاج راه مزيان، ولكن انا راه نتوما عارف اني كنبغي نحط داك نسهل على الدجاج ديالي باش ياكل في راحته. لذلك الاخوان غنمشي نجيب واحد الصناديق باش ان شاء الله نقطع لهم الخضار ونسهلوا عليهم عملية تناول هذه الخضار الرائعة الطازجه الجميلة جدا الاخوان. صافي اخوتي دابا ان شاء الله نبداو نحيدوا بعد هذا القرع نحطوه للدجاج ديالنا. صافي اخوتي هاد القرعة تنحيدوه نحطوه للدجاج ديالنا باذن الله. شوفوا اخوتي القرع كي داير، ها كطري ناضي. راه الموس، بسم الله، حيد. ها انتم الاخوان ها انتم الاخوان. ها انتم الاخوان. ها انتم الاخوان. برتقال الاخوان. اوراق ديال الباربه، عطا الله ما يتكال الاخوان. ها فلفله، ها هي فلفله الاخوان، فلفل، البصله الاخوان، بصل، ها هي البصله باقا صحيح. ها انتم الاخوان، ها شوف البصله كي دايرة، شوف البصله كي دايرة، شوف البصله كي دايرة. برتقال الاخوان، ها شوف برتقال، والله الا باقي صحيح. ها انتم الاخوان، بسم الله. القرع، القرع، ها شوفوا هذا الطرف هذا، الطرف هذا غنلوحوه الاخوان. الطرف هذا غيتلاح، علاش؟ حيت مصوفه الاخوان، الطرف هذا خصو يتلاح. يلا كولوا مع راسكم، صحتكم، تبرعوا لي مع راسكم. ها انتم الاخوان شوفوا الزريعه، تبارك الله اللهم بارك. هاد الزريعه راه مهمة ورائعة بزاف اخوتي الدجاج ديالنا. لذلك الاخوان ان شاء الله انا غنحاول هذا العام غنزرع من هذا القرع، لانه اخوتي راه شي حاجة فوق الخيال، شي حاجة اللي ناضيه بزاف. وغان شاء الله نديروا واحد المزرعة صغيرة في ذاك الاتجاه فين كاين ديك الشجرة. راه بديت كنحيد ديك الشجرة غير شوكه. ان شاء الله غنحاولوا نزرعوا شي كاليبتوسات تما ولا شي حاجة زوينة، تما زيتونات ولا هذا. يلا خوتي دابا غنمشيو نقدموا هذه الوجبة ديال الدجاج ديالنا. انا الاخوان ها راه الدجاج مشاو كلهم كياكلوا لنا القرعة. حيد حيد، نزلوا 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 نزلوا، نزل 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 نزل، سيروا راه الماكلة لهيا، سيروا الماكلة لهيا. دابا خوتي كاين هنايا شي قرعات غنخليهم حتى الغدا، بحال مثلا هادي ما عطيناهمش اليوم، وهادي ما عطيناهمش اليوم، وكاين هذاك les choux اللي مازال، هذوك الكرومب اللي مازال ما غاديش يخسر حتى هو غنخليه حتى الغدا ان شاء الله. ما نعطيهمش كلشي اليوم لان جبت معايا خوتي الزرع، يعني غنعطيهم واحد شوية الزرع الاخوان باش يكملوا الغداء ديالهم. نزل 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 نزل، سيروا الماكل لهيه، سير صافي اخوتي نخليهم ياكلوا وغنطريطيو حنايا داكشي اللي هو مثلا قرب يخسر غنعطيهم دابا ياكلوه، وداك مثلا ال matériel اللي مازال صالح راه غنخليوه حتى الغدا ان شاء الله ونقدموه لهم باش نفرقوا الجودة على الايام الاخوان. اليوم اخوتي راه الريح والجو صبح مقلوب وتخسرت ليها الدنيا هادي. شوف هذاك الباص راه تقلع من بلاصتو، راه اللهم بارك، راه الريح اخوتي راه 75 كاين ديال الريح، ريح مجهد بزاف. انا اخوتي راه الدجاج دابا راه كله كياكل، ها القرعة خضراء الحامض. شوف اخوتي كي كيدير القرعة الحمراء كيحماق عليها الدجاج. القرعة الحمراء هي احسن خضرة في هاد الخضرة كاملين كما كتشوفوا، القرعة الحمراء و les choux كلشي والحامض والخيار وخيزو كلهم فواكه رائعة الاخوان وخضر رائعة. الدجاج كيحماق عليها وكتعطي اخوتي نتائج واعرة في البيض، والله العظيم اخوتي لا عندي تجربه كتعطينا نتائج ممتازة جدا في البيض الاخوان. مع شوية الزرع، مع شوية ديال الذرة، مع شوية ديال فهمتي، مع شوية الشعير، خاص يكون التنوع، ماشي تعطي للدجاج ديالك ماكله وحده وتبقى تقول تسنى يبيض لك، لا اخوتي راه الدجاج خصو التنويع في الاكل، خصو الماكلة اللي كتكون فيها les vitamines والبروتين وكذلك الكالسيوم، لان الدجاج اخوتي راه باش يكون ديك القشرة ديال البيض خصو الكالسيوم وخاصو البروتين باش يكون البيض، لان تقريبا راه 55 ولا 60% المكونات ديال البيض كيكون فيه بروتين، يعني عبارة عن بروتين طبيعي. لذلك الاخوان خص ضروري نعطيو الدجاج ديالنا اغذيه متنوعة باش ينتج لنا البروتين وباش ينتج لنا كذلك البيض بوفره وبغزاره باش نربحوا منه الاخوان. هادشي كامل الفيلم كامل طالع على الربح. اللولاعه ايه راه الحب ديال الدجاج كيكون هو لما كانش مولوع بالدجاج راه ما غتنتج منه، ما غدير منه حتى لعبه، والله ما دير منه شي حاجة. وثاني حاجة هو انك تخدم على الدجاج ديالك، ماشي انت غير مولوع وصافي تخلي الدجاج ديالك بالجوع او تعطيه غير مثلا الماكلة غير متوازنة وتحطها في واحد المسكن غير ملائم وتسناه يبيض لك، هادشي راه ما يمكنش. هانتوما اخوتي الدجيجات ديالنا راه كيقصيو، وراه مازال اخوتي عندي صندوق ديال الخضرة، ها والله الا صندوق بالله ما بغيتش اخوتي نعطي كلشي نحفنوه فهمتي. هانتوما اخوتي هاد الزريعه خليوها تنشف، خليها في شي قنيت وغنشفها في شي طرف ديال الشبكة حتى تنشف مزيان ان شاء الله، وغنزرعوها حتى هي. هانتوما اخوتي شنو باقي، شوفوا شنو باقي، باقي القرعة، الحامض، البصله، الكرومب، الخيار، علام رياضي باقي الاخوان ديالو. هذا الفيديو غيكون طويل شوية الاخوان. دابا الاخوان غندخلوا نتفقدوا الفليسات ديالنا ان شاء الله. بسم الله، دجيجة الفيوم، اللهم بارك. شوف اخوتي فين مبيضه، شوف بيضة عندنا في البيت. هانا الاخوان فقاصه راه خدامه، الفليسات راهم كيخرجوا لنا الاخوان دابا في الفقاصه، ما غنحلوش عليهم الاخوان باش ما تخرج لناش الرطوبة. خصنا تبقى لنا اخوتي الرطوبة ما بين 60 و 65 باش يخرج لنا الفلوس ان شاء الله كامل اللي في الفقاصه. هانا الاخوان دابا غنلقاو واحد النظرة على الفليسات ديالنا اللي في الحضانة، هادو اللي كنا شرينا من عند اخر حال، اللهم بارك. شافوا يوسف خافوا منه. لقيت فيهم اخوتي الكوكسيديا، راني داويتهم، درت لهم اخوتي دو كوكسينوفا مع نوفاموكس باش اخوتي ما يبقاش عندهم داك المشكل في الامعاء. ودابا راه صبحوا مزيان الحمد لله، صبحوا بخير. الاخوان دابا الفترة المسائيه، دابا اخوتي جينا نعطيو للدجاجات ما ياكل، نعطي للدجاج ياكل بعدا هي الاولى، من موراها ان شاء الله نجمعوا بويضات باش ما يبرزطوناش. غنعطيوهم قصيو، الجو راه مساحب. ولا الخوت الدجاج راه معرقها ماكله، ومع ذلك ضروري خصو الحبوب الاخوان، ضروري الحبوب الاخوان ديالي. نخليو دابا الدجاجات ديالنا ياكلوا، نعمروا لهم كذلك الوكالات. السي يوسف عمر اخويا، عمر. السي يوسف هو جا عندي هاد العشية هادي، ما كنبغيش نبرزطو ملي كيكون كيقرا. نخليهم اخوتي كياكلوا. ودابا نبداو نجمعوا البيضات، بسم الله نبداو نجمعوا البيضات الاخوان، نجمعوا ما تيسر من البيض. هانا الاخوان الاخوان، سيري سيري، شي وحده تهرست، شي وحده تهرست في العش. الاخوان بالنسبة للاخوان standard ديال البيض راه اللهم بارك، راه واحد الحجم ناضي اخوتي مثالي، ما هما كبار بزاف ما هما صغار بزاف، حجم مخير زوين. ماشي داك البيض العملاق وماشي داك البيض اللي هو رقيق، كاين البيض الغليظ كاين البيض الرقيق، المهم بلدي 100% ديال السوق، بعينيك مغمضين. خرجوا هنايا برا عاوتاني هاد العشاش اللي هنايا. سير سير نمشيو لواحد البلاصة، واحد القنت كيخبعوا فيها البيض. هاد البلايص اخوتي راه عالية، ها فيها بيضات حتى هما، ثلاثة د البيضات. يوسف خوتي راه عيطولو مشى، غنكمل الجميع غير بوحدي. هذه هي اخر بلاصة كيكون فيها، ما عرفت تلقى فيها شي بيض ولا لا. بسم الله، والله الا فيها. بعض المرة ما كيكونش فيها البيضة الاخوان، يعني 4 د البيضات. اللهم بارك. مع الشتي والاخوان كطيح الجو ناضي يا خوتي، اللهم بارك وزد في ذلك. حصلنا على هاد النتيجة ديال البيض، الحمد لله الاخوان، نتيجة مرضية. هاد الفروج اخوتي خصني نحيدو نعزلو، راه مريض. وصافي اخوتي، الحصيلة ديال هاد النهار هذا اللهم بارك، حصيله رائعة ديال البيض. ما عرفتش شحال ديال البيض، غيكون شي 45 ولا 50، غالبا غتكون شي 50 بيضة الاخوان. الانتاج ديال البيض راه غادي اخوتي في ارتفاع مستمر، اللهم بارك. حنا اخوتي دابا بغينا نحصلوا على شي 70 بيضة حتى 60 بيضة باش ان شاء الله يكون عندنا الامكانية باش نفقسوا ان شاء الله بيض كثير. الاخوان ديالي قبل ما نسالي الفيديو، وهي لقى واحد اليمامة حصلت ليها، كانت كتاكل الزرع هنايا، وجيت هي تخلعت مني ودخلت للشبك ديال الدجاج وحصلت مسكينه. شوف كي دايرة سبحان الله على جمال فيها، والقلب ديالها دابا غير طرطق بالخلعه. حصلت تمايا ما لقيتش كي دير تخرج، مشيت انا جبتها. كما كتشوفوا اخوتي، شوف تبارك الله اللهم بارك، نهير واعر. حنا شدينا فيها هاد الحميمة هادي، غنطلقوها دابا هادشي بحال هكا. مسكينه بقات فيا تخلعات، غنشدوها الاخوان بالعرض البطيء، وغيكون هذا هو يعني المقطع الاخير في الفيديو ديالنا. نتمنى تشجعونا ونتمنى تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب. ويلا اخوتي نطلقوا هاد الحميمة اليمامة هادي شي بحال هكا.